أهلا وسهلا فيكم. معاكم آية، برنامج قصصات على قناة بيتي، قناة البيت العربي. النهاردة عايزين نجرب جهاز جديد اسمه فوتو سليف فيوز. الجهاز ده اللي معايا ده بيلحم النايلون، أو بمعنى أصح أقدر أشكل النايلون زي ما أنا حابة. فأنا عندي مجموعة صور عاوزة أحفظها، مثلا أي صور شخصية فيكي، صورة رحلة أو صور لأولادك، وبدل ما أحطهم في ألبوم واشتري ألبوم ممكن أشتري النايلون أو اللي هي دي الفايلز اللي بنحط فيها مثلا الأوراق، ممكن أنا أستخدمها لحفظ الصور. خلينا نشوف كل الأدوات مع بعض. يبقى هنحتاج الجهاز بيجي معاه مسطرة عشان لو عاوزة أعمل خط مستقيم، يعني وأنا بلحم النايلون يبقى خط مستقيم، ممكن تستغني عنها مش مشكلة. برضو مديكي حرية لو أنت عاوزة يعني تعملي بشكل زي زيجزاج، برضو المسطرة جاية، أو ممكن مش لازم يعني. مجموعة صور، هنا عندي مجموعة قصصات أو مثلا عبارات معينة بحب أشوفها، أنا ممكن أحب أحطها مثلا وأعلقها عشان أفتكرها أو كده. فأنا عندي كذا صورة، بس عايزه اوريكم القصصات احيانا ازاي بتيجي. ممكن تيجي زي شيت كبيره كده منوعه مثلا، وسهل ان انا مثلا اقصها، هي اوريدي بس بتتنيها وتبداي تقصيها، يعني مش محتاجه مقص، بس بايدك كده بتقطعيها. فهنا عندنا شيتس، هنا عندي شويه مثلا عبارات مثلا يعني بحبها، وصور. وممكن برضو مش بس صور، لو انا عاوزه اعمل حاجه اسمها زي الشيكر كارد، ان هي حاجه بتتهز يعني، فبحط جواها مثلا سيكونس، بس دي هتبقى اخر حاجه، ودي هتبقى فن قوي للاطفال. دلوقتي خلينا نشوف ازاي عايزين نرتب الصور. الصور اللي عندي كلها احجامها مختلفه، في مثلا حجم صغير، حجم كبير. فالجهاز ده عشان فيه زي العجله، فدي بتمشي باي اتجاه، فعلى حسب حجم الورقه انا هعرف ان انا اعملها فيوز، اعرف ان انا الحم النايلون مع بعض. فلتس سي مثلا لو انا عاوزه احط الصوره دي مثلا من تحت كده، طبعا اي نايلون ممكن تستخدميه، يعني حاجه تبقى ممكن هي تتلحم بلاستيك كده، او اقل اخف من البلاستيك. طبعا ممكن تستخدمي المسطره، بس خليني اوريكم ازاي بتستخدمها. انا ممكن ما استخدمهاش، وهشوف فين الاتجاه اللي انا عاوزه اعمله. هل عاوزه اسيب فراغ، ولا انا عاوزه اعمل على قد الصوره؟ بس انا بحب اسيب فراغ. خلي بالكم عشان سخن جدا، كل ده سخن. وامشي بالراحه. ونعمل من فوق. امشي لا بالراحه ولا بسرعه. وكده اكون قفلت مكان اول صوره. مثلا اخد الصوره اللي بعديها، صوره طويله. ممكن مثلا مش عايزه استخدم المسطره، كده. وامسك برضو من هنا اقفلها. طبعا انا ما بعملهاش بخط مستقيم، بس عايزه اوريكم الفكره انك ممكن تعمليها باي حاجه. ناخد مثلا صوره صغيره، صوره شويه. طبعا هتشم ريحه، هي مش ريحه زي حريقه، بس يعني ريحه حاجه بتتحرق، بس بسيط يعني، مش حاجه كبيره يعني، عشان 2 بلاستيك اكيد مع بعض. طبعا هاخد المسطره، شكلها ارتب شويه، من فوق مثلا. بالظبط كده. ممكن اخد مثلا صورة مستطيلة، يعني انا اقدر اتحكم. مثلا لو انا مش عاوزاهم اصلا جنب بعض، عاوزاها تبقى كده فوق لوحدها، عادي هجيب برضو مسطرة. هبدأ اشيل.
واعمل برضو من فوق. مثلا انا عملت هنا قفلتها من مثلا من جهتين، عايزه اسيب جهه مفتوحه عشان احط صوره تانية، مفيش مشكله برضو. يعني عايزه احط صورتين مثلا جنب بعض، وادخلها من هنا وادخل، فكده مثلا هقفل عليهم. لو همسك بقى بعدين هنا، وهكذا يعني. فانا اقدر اتحكم في كل الصور. هحط الصور كلها وهرجع لكم تاني. فرجعت لكم تاني. خليني افكركم بالخطوات اللي عملتها. زي ما انتم شايفين هنا جبت الصور، مجموعة صور، وقعدت او حطيتهم جنب بعض وعملت لهم سيلينج بالجهاز، يعني لحمت الصور. طبعا احطهم في المكان اللي انا عاوزاه بالطريقة اللي انا عاوزاها، يا اما بستخدم المسطرة او بايدي عادي. طبعا زي ما انتم شايفين مش بتقع من ورا، باين علامة السيلينج ان هي خلاص ملزوقين مع بعض. فطبعا انت ممكن تجيبي صورك، صور اطفالك، وتحطيهم بطريقة معينة زي ما انت عاوزة. دي شيتس بتاعة الفايل مدخل فيها الورق. طب لو انا بقى عندي نايلون مفتوح بس، يعني مقفول من جهتين او من جهة واحدة، او حتى اصلا لو هو مفتوح يعني مش مقفول، هعمل ايه؟ وعاوزة احط كذا حاجة. مثلا انا عندي هنا مثلا صورة هحطها هنا، وعايزه احط الباك جراوند بتاعها، او تبقى زي حاجه عامله زي الشيكر كارد سيكونس اللي هو ترتب. فاخدهم مثلا، احط الكميه اللي انا عاوزاها، وابدا احطها في النص او في الطرف، وهبدا اقفل عليها. هحاول اديها مساحه عشان يعني وانا بهزها تطلع صوت. يعني مثلا ممكن اديها لابني مثلا فيها صورتي مثلا او صورة بابا قاعد بيفتكر ان هو قاعد بيهز مثلا، زي الشخشيخة كده. بالظبط كده. هقص النايلون الاكسترا. كده وكده يبقى عندنا حاجة عاملة زي الشيخة ممكن نديها لأطفالنا. طيب في طريقة تانية برضو ممكن نعملها لو هنستخدم قماش، وعندنا برضو ورد. بسم الله، ورد مجفف. طيب دلوقتي ناخد بقى النايلون. ممكن بقى ساعتها احنا هنقصنا ونخليه مفتوح ونشوف ازاي هنعمله مع بعض. يعني دلوقتي انا هقص النايلون. ممكن اكياس المطبخ اللي هي مش التخينة، الرفيعة شوية برضو ممكن تستخدميها. دلوقتي انا عندي نايلون مفتوح، ممكن نفتح كمان الجزء ده. نشوف، ممكن نقص مثلا دي قماش جينز مثلا، جيب جينز، اي حاجة ممكن تستخدميها، اي حاجة ممكن تغلفيها. مثلا لو عايزة تحافظي عليها، مثلا كنتي مسافرة برا عندك عملات عايزة تحتفظي فيها، عشان طبعا كتر العملات اللي بنمسكها ممكن ايدينا بتعلم عليها مثلا، او مع الحرارة بتخرب، فممكن تحفظيها بدي. فانا هجيب مثلا هنا القماش عندي، ممكن ازي القماش بالورد. عندي الجلوجان، وده عشان ورد مجفف لازم نبقى حذرين. مثلا من الطرف من تحت. ممكن واحدة ناخد واحدة تانية. كمان واحدة.
ممكن لو عندك حاجة لها دايمنشن، يعني حاجة مرتفعة بس مش عالية قوي، يعني عشان برضو تعرفي تقفليها كويس. طيب بالمنظر ده كده، وهاخد النايلون التاني وهبدأ بالمسطرة وهعمل لها فيوزنج. ممكن تعمليها على القد وممكن لا تضيقي عليها، فاللي يريحك. هنا طبعا هنا عشان في ورد فانا ممكن امشي عليها بايدي، بس خلينا نعمل من فوق. وامشي من هنا كمان، ونيجي عند الورد هعمل زي الدائرة. الحلو في دي ان هي عجلة، فتعرفي تحركيها اي اتجاه انتي عاوزاه. بس وهبدأ اقص الحاجات الاطراف الزايدة مش هحتاجها. الجهاز ده بيجي معاه برضو بدل سن العجلة بيجي حاجة عاملة زي القلم، فبرضو تعرفي تستخدميها. بس في هنا حتة مفتوحة عايزة اقفلها، اعيد عليها تاني كده. فبيجي معاها دائرة وبرضو حاجة عاملة زي القلم. هبدأ اقص اطراف بالظبط كده، واحطها بقى في ألبوم مثلا، في وسط دفتر، عندي نوتة مثلا جاتلي وردة هدية من حد عزيز عليا وانا مش عايزة ارمي الورد، فانا ممكن اجففه واحتفظ فيه في نايلون زي كده. فكده عملنا 3 اشكال. يا اما ناخد فايل كبير واحط فيه الصور واقسمها بالطريقه اللي انا عاوزاها، مثلا لو مثلا عيد ميلاد ابني السنه الاولى او هو عمره 9 شهور صوره وهو مثلا عمره 5 شهور، اجمع له البوم بطريقه حلوه. او اللي هو مثلا نيو بورن شهر شهرين 3، وامشي بالترتيب، هتبقى شكلها مرتب قوي لو هستخدم الجهاز ده. لو انا عايزه اعمل شيكر كارد، حاجه مثلا انهي فيها حد كبير عشان يعني 6 سنين وما فوق، عشان السيكونس مثلا ويقعد يهز فيها شويه، عامله زي الشيخه. او لو حاجه عزيزه عليا مثلا فلوس، كنت مسافره بره او حد اداني ورد وانا عاوزه احافظ عليه، ممكن احطه جوه النايلون وابدا اعمل له فيوز والحمها. ف3 افكار سهله. اتمنى ان الحلقه تعجبكم واشوفكم المره الجايه. كانت معكم ايه في برنامج قصصات. مع السلامه.